الفيديو ساليتو البارح من المونتاج وكنت غادي نحطو مع 10 الليل، لكن وقعوا شي حوايج اللي خارجين عن الاراده ديالي وكان خاصني نموديفي الفيديو، وهذا هو السبب علاش ما حطيتوش البارح مع 10 الليل. سعد المجرد الفنان اللي غادي نتشفاو فيه بزاف، ومع الاسف معاهم حتى فنانين مغاربه. منين خرج الاغنيه ديال المعلم جميع المغنيين ديال العالم العربي كامل بدون استثناء تزعزعوا. ملي بان سعد المجرد بواحد الشكل موسيقي مختلف، الشركات ولاو باغيين يتعاقدوا معاه غير هو، وبسبب الاحترافيه ديال سعد المجرد تضررت المسيره ديال بزاف المغنيين عرب. تخيلوا معايا لدرجه ان الشعوب العربيه كتسنى غير الجديد ديال سعد المجرد، ووصل الدارجه للوطن العربي ولا كلشي باغي يدوي بها. وبسبب الكليبات العالميه اللي دار بزاف ديال السياح جاو زاروا المغرب، وكانت منا واحد الشريحه كبيره من الوطن العربي. ملي دار الكليب ديال غلطانه ودوى على الصحراء المغربيه، من تماك وسعد المجرد مستهدف. ولا رديتوا البال كان في اي فيديو كيشكر فيه جلاله الملك، ونفس الحاجه كانت كديرها دنيا باطمه، كانت كتشكر الملك في اي مناسبه. واش فهمتوا اللي كيشكر سيدنا شنو كيطرى ليه؟ مني حكمات الخليج فنيا غادي يخرجوا لها البلان ديال حمزه مونبيبي. دنيا ولا اي واحد كان في الملف ديال حمزه مونبيبي بسبب الضحك الباسل تصيدوا في هذا الملف، لان كاينه جهه مخابراتيه وطفات هذا الملف في حوايج اخرين. هذه راه كانت غير بين قوسين، لان اي مغربي مشهور مستهدف. نرجعوا للموضوع ديال سعد المجرد. الفنانين اللي وصلوا للعالميه الا كان ممكن. الفنان سعد المجرد العالميه زيد. اون فوا سمع السميه ديال سعد المجرد دار ديك الضحكه الخبيثه ديال الاستهزاء. انا كنقول ان الفنان العالمي هو اللي كيدير سهره في طوكيو وكيجيو 2 المليون ديال البشر كيتفرجوا فيه. واصلا كاين شي كونسير ديال الموسيقى تيدخلوا ليه 2 المليون ديال البشر، وداك الجمهور كامل اللي كان كيتفرج في سعد المجرد كاع ما بان ليك، بانت لك غير طوكيو. هذا هو الفنان العالمي. اما الفنان العالمي غير بالسميه فانا ما كنعترفش بهذه. اول مره نشوف شي فنان ضربات الاغنيه ديالو مليار وماشي عالمي. عندك شي اغنيه ضاربه مليار؟ لا كاع ما عندك، وسد فمك. حاتم عمور انا بغيت غير نسولك، مرتاح انت دابا حيت ولد بلادك دخل الحبس؟ خوالك السوق ياك، اي اغنيه حطيتها غادا تشهر. العالميه كتجيب لهجات اخرى، يمكن الفرنسيه كما الشاب خالد. هذا ملي ما ذكرتيش فعلا فنان عالمي، ولا هادشي اللي بغيت. واش سمعتوا شنو قال؟ اللهجه الفرنسيه كتوصلك للعالميه، والشاب خالد فنان عالمي حيت وصل اللهجه الجزائريه للعالميه. اللي بغى يقصد هو ان سعد المجرد ماشي فنان عالمي. الدارجه راه عمرها غتكون عالميه، باش نكونوا واضحين. واحد كيغني بالدارجه غادي ما يتصنتوش ليه في نيو ديلي، هذه حاجه طبيعيه. قال لك الدارجه ما غاداش توصل لنيو ديلي بسبب اغنيه بدك ايه. سعد المجرد وصل الدارجه لجميع المدن الهنديه والباكستانيه، ودخل الاغنيه وشوف شحال ديال الهنود وشحال ديال الباكستانيين مكومونطين في ديك الفيديو. وبسبب الاغاني المغربيه العصريه اللي غناوهم زهير بهاوي، نعمان بالعياشي، اسماء المنور، دنيا باطمه والدوزي، ومازال لائحه طويله. وبسبب هاد الناس الوطن العربي كامل ولا باغي يتعلم بالدارجه. وزيد على الانجاز اللي دار المنتخب الوطني في قطر، راه ماشي غير وصلنا العالميه، فتناها ليه. منين ما كتحملش اللهجه اللي كتغني بها في الاغاني ديالك، شنو باقي كدير في المغرب؟ واش نسيتي بلي المغاربه هما اللي طلعوك من ستوديو دوزام؟ والفضل كيرجع لسعد الله وخديجه اسد، هما اللي خشوك في ذاك المسلسل باش طلعتي. هذا دليل على ان الفنان كيبغي يجيبو وماشي جمهوره. انا ما فراسيش هذا الخلاف هذا. بالنسبه لهاد الامور اللي قلتي، حنا براسنا تفاجئنا وحنا تنقراوها على الميديا. دونك بزاف الناس بارطاجاو معنا دي زارتيكل بحال هادو، هادشي ما عنده حتى صحه. الخلاف اللي وقع ما بين التوسي وحاتم عمور اثناء تصوير اغنيه الموندياليتو كذبوا الرضوان، وقال لك بلي هادشي غير تشويش واشاعات على العمل الفني الكبير اللي دار. حنا كنعترفوا لك بالعالميه وكنشكروك على الانجازات اللي قدمتي للمغرب. الخلاف اللي وقع هو ان واحد المقطع كان غادي يغنيه التوسي، وفي اخر لحظه تعطى لحاتم عمور. نو كومنت. عارف انا ما كنبغيش نهضر بزاف في الخلافات وداكشي، ولكن عادي. خاص رضوان يعرف بان سعد المجرد حتى هو مغربي، وهنا فين كيبانوا الرجال. راه ما فيها باس الفنانين المغاربه توقفوا مع اخوكم في هذه المحنه اللي كيمر منا. والرضوان ما عيطش لسعد المجرد غير باش ما يلطخش الصوره الفنيه ديالو، حيت حنا المغاربه معروف علينا كنبغيو بعضياتنا. واش كتظنوا على ان الملك غادي يبغي يخسر الصوره ديالو ويدافع على سعد المجرد؟ راه ما جاو دافع عليه حتى عرفوا التصيد. راه خاصكم تعرفوا باللي قبل ما يوقع هادشي اللي وقع لسعد المجرد طراو حوايج اخرين، ومنهم داكشي اللي طرا للوزير صلاح الدين مزوار اللي هانوه في المطار في باريس وفتشوه بحال شي حراج.
الدراك، علما انه عنده باسبور وزاري وحصانه دبلوماسيه. ومن موراها داروا نفس الحاجه مع رئيس المخابرات المغربيه السيد الحموشي. ومن وراها جا الدور على سعد المجرد هو اشرف حكيمي والمذيع المغربي اللي تكلم بحرقه في قناه فرنسيه على الصحراء المغربيه. الوقت اللي دخل فيه سعد المجرد للديسكوتيك تماك فين تخدم، وداروا ليه القطرات ديال المخدر وسط ما القرا ديال الشراب. ومباشره ملي خرج من الديسكوتيك الصحافه بقات مراقبه حتى دخل لوطيل. وقع داكشي اللي وقع في لوطيل، جاو البوليس نزلوا سعد المجرد وداكشي كيتفيلم. المحامي الوحش اللي عينو الملك باش يدافع على سعد المجرد طالب تحليلات ديال عينه دمويه من سعد المجرد. والغريب في الامر ان المحكمه رفضات الطلب. الملك راه معاون سعد المجرد ودار ليه محامي حتى وصلوا تقرير مخابراتي فيه شنو وقع. انا كنلوم سعد المجرد. سعد عندك سهره في باغي، علاش مشيتي للديسكوتيك؟ ومنين مشيتي للديسكوتيك علاش ديتي معاك وحده لا شومبر ديالك في لوطيل؟ العيب على ليكيب اللي كانت دايره به، والمسؤوليه كنحملها للمخابرات المغربيه. المغرب دافع على سعد المجرد بزاف، ولكن في هذه اللحظه بالضبط ما يقدرش يدافع عليه، لان السلطات الفرنسيه طلبات من المغرب ما يسلمش الهاكر الفرنسي سيباستيان الميريكان. ولكن المغرب ما تسوقش لفرنسا وسلم سيباستيان الميريكان. والملك خدام كيحيد كل ما هو فرنسي من المغرب. المغرب ما يقدرش يخلي فرنسا تستعمل الورقه ديال سعد المجرد ضده. هادشي علاش تعاطفت مع سعد المجرد، لان المغرب دبلوماسيا كينهي العلاقات ديالو مع فرنسا. وعلاش فرنسا من شحال هادي وهي كتاجل الحكم على سعد المجرد وما جبداشو حتى لدابا. وخاصكم تعرفوا على ان لو جوج ما لقاتش حتى شي دليل على سعد المجرد، ولحد الان ما تلقى حتى شي سائل منوي ديال سعد المجرد عند لغه كيفاش اعتبروها قضيه اغتصاب، وهما براسهم ما عارفينش شنو طاري. والحكم جا من جهه عليا وتحط في قاعه المحكمه. المحامي ديال سعد المجرد بقى مصدوم وغوت وسط من القاعه، قال باللي القضاء الفرنسي خاص يتعاود فيه النظر. كيفاش بغيتوا تحكموا على واحد ب6 سنين واخا ما عندكم عليه حتى شي دليل؟ خاصكم تعرفوا ان سعد المجرد تعاقب على شي حاجه ما دايرهاش، وانا غادي نقول لكم الدليل شنو هو. كنت بتات تهمه الاغتصاب على سعد المجرد اقل حاجه كان غادي ياخذ هي 25 سنه، مع العلم ان تهمه الاغتصاب في فرنسا كتبدا من 15 حتى ل 25 سنه. علاش عطيتوه غير 6 سنين؟ ما كاينش شي حكم في اوروبا داز شي واحد اغتصب وخذ 6 سنين. علاش ما عطاوش 20 عام ولا 25 عام؟ وبغاو يبينوا الملك باللي الكلمه العليا ديال فرنسا، واخا ما تبتاتش عليه التهمه ديال الاغتصاب غادي نصيفطوه للحبس. ما تصوروش الهيلاله اللي دايرين الكبرانات في فرنسا باش سعد المجرد يدخل الحبس. رجل اعمال من هوك غادي يتصل بمسؤول فرنسي كبير المستوى وغادي يقول ليه اي مبلغ غادي يعطيوه اللغه غادي نضربه لك في 5 المرات. والتعليمات اللي جاتني من مورا ما حطيت شورت فيديو تمنع عليا منعا كليا نسرب الاسماء حتى يقدروا يتابعوني قضائيا. السهره اللي كان غادي يدير سعد المجرد في باريس تبريبارات بواحد الدقه جد عاليه باش يتحط في المصيده، وداك الشيء فعلا هو اللي كان. خاصكم تعرفوا ان المخابرات الفرنسيه كانت البارح في المنزل ديال لوغا بخيول. اش كانوا كيديروا عندها؟ حفظوها بالحرف شنو تقول قدام القاضي. ولوغا بخيول رفضت الفلوس بسبب كميه الضغط اللي كتمارس عليها امير من السعوديه وامير من دوله الامارات العربيه الشقيقه. عرضوا مبالغ خياليه اللي ما يمكنش ترفض. المحكمه حكمت على سعد المجرد ب6 سنين ديال الحبس وغرامه ماليه ما بين 375 الف اورو و 400 الف اورو. الناس اللي تيقولوا سعد المجرد عطاها رشوه ديال 400 الف اورو، كيفاش غادي يعطيها 400 الف اورو والمحكمه اصلا غادا تحكم لها بداك الثمن؟ المبلغ اللي تعطاها رقم خيالي، ولكن هما بهم سعد المجرد يدخل الحبس. وهاد العشر ايام ديال الاستئناف اللي عطاوه لسعد المجرد غادا تنوض فيها حرب دبلوماسيه اللي ما تخيلوهاش. المغاربه ما تفقدوش الامان، باقا 10 ايام ديال الاستئناف وتقدر تكون فيها شي حاجه زوينه اللي غادا تفرح المغاربه كاملين. كنتمنى من اللوبي ديال ايباك يتدخلوا في هاد القضيه، حيت الا مشاو حتى تدخلوا الايباك كنقسم لكم بالله يتيعريو فرنسا والقضاء ديالها. المغاربه الله يرحم لكم الوالدين، راه خوكم هذاك دعيو معاه. وكنقسم لكم بالله يتساعد غير كبش فيدا. نزار الركراكي شحال من مسرحيه ضحكاتنا فيها وشحال من مره دخلت الفرحه والبهجه لبيوت المغاربه. اقل حاجه نقدروا نديروا هي ندعيو لها مع ولدها الله يطلق سراحه والله يخفف عليهم من هذه المحنه.